بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على أشرف المرسلين، السيد الرئيس المحترم، السيد رئيس الحكومة المحترم، السيدة والسادة الوزراء المحترمين، زملائي الأعزاء. السيد رئيس الحكومة، داك الطاجين فيه شي حوايج تحرقوا وفيه شي حوايج كنتمناو ما يتحرقوش، لأنه ولكن بدا كينشف الماء في الطاجين. ولا واصلتوا يعني هذه السياسة التقشفية اللي غير موجهة باختيارات ورؤية سياسية واضحة، يعني سياسة تقشفية ارتجالية بداتها الحكومة السابقة وانتم مستمرين عليها الآن. ونتذكر معك السيد رئيس الحكومة مع السادة أعضاء الحكومة ديالكم بكل صدق باش نحسموا بعض الأمور. صندوق المقاصة خصو يتصلح أكيد، لأنه عنده عيب اقتصادي كبير وما بقاش كيحقق الأدوار ديالو الاجتماعية. يعني ذاك الدعم ما بقاش كيمشي للمستحقين. اليوم سمعتك مزيان السيد رئيس الحكومة، قلتي وخصنا نعقلوا عليها كاملين، فالذكرى ستنفعنا في المستقبل. قلت وسجلوها مزيان أنه المستحقين الهشة الفقيرة المتوسطة. هادشي اللي قلته. فاش سمعتكم قلتوها بادرت للذهن ديالي واحد الحاجة قلت وصح ليا، يمكن أنا ما نكونش كنفهم مزيان فاسمو. إذا شنو اللي بقاو غير الأغنياء قلال. إذا غيسهل الاستهداف ديالهم. علاش مشيتوا للاستهداف ديال الأغلبية الساحقة ديال الشعب؟ ديروا الاستهداف لهادو اللي قلال، رصدوهم فين كاينين، فين ساكنين، بالعوامل داك السجل الاجتماعي اللي قلتو، وما تصيفطلوش البوطه. وباقي الشعب صيفط له البوطه ديالو، صيفط له السكر ديالو، صيفط له الاخر ديالو. سي احتراما لكرامه المواطنين، ما تعطيهمش ديك البطاقه يبقى يجي يدير لاكو، يدير الصف حدا شي محل باش يهزوا البوطه ولا يهزوا كيلو ديال السكر. هادوك البرجوازيين الكبار اللي لاباس عليهم حصيوهم قلال، غير يعني على سبيل التفكير مع الحكومة لإيجاد الحلول اللي 6 سنين هذه باقي ما لقيتوش الحل. 6 سنين من 2012 باش بدات الحكومة السابقة اللي انتم كترأسوها الآن، ماشي انتم كشخص ولكن نفس الأغلبية الحكومية، نفس الأغلبية الحكومية. لأن بغينا نتساعدوا، حيت أنا بقيتي فيا فاش قلت يا ودي نتمناو نلقاو الطريق. يعني راكم تالفين ما لقيتوش الطريق. عرفتي علاش؟ لأنه ما تواضعتوش وتشاركوا وتذكروا وتحاوروا مع كل القوى الحية في البلد باش يعاونوكم. دابا انت جاي كتشكي علينا كتقول ما لقيناش الطريق. ما تشاورتيش معنا السيد رئيس الحكومة، ما تشاورتي تبع شي واحد، تشاورتي غير مع صندوق النقد الدولي. تشاورتوا معاهم تشاورتوا معاهم. اقول لك تشاورتوا مع صندوق النقد الدولي في 2012 واعطاكم التوصية، قال لكم خاصكم لا مناص من سموها هما إصلاحات هيكلية كبرى، وانا كنسميها تدابير تقشفية. ونكونوا واضحين مع المغاربة ومع نفوسنا، هذا الإصلاح اللي كتذكروا عليه هو ماشي إصلاح، هو إلغاء الصندوق، رفع الدعم. كنتوا كتدعموا المازوت والليسانس، ما بقيتوش كتدعموه. يعني انتم ماش كتسميوه الإصلاح، هي ما تبقيوش تدعموا واحد الحاجات، الصندوق تلغيوه كاع ما يبقاش. متفقين اسيدي شنو هو البديل؟ باقي تالفين. انت قلتيها ما كاين باس. في 2012 قالوا لكم خاصكم تنقصوا من النفقات الاجتماعيه، رفعتوا الدعم على المازوت وليسانس وغاز البوطان جاي. راه قلتيها عاوتاني، قلتي لغط واخا راه حنا انا ما نوقفش عليها، ولكن قلتي النهار اللي غنرفعوا الدعم على غاز البوطان غنقولوها. اذا ما نكرتيش، غير وكان بغيتوا تفاجئوا المغاربه كما فاجأتوهم في سعر التعويض.
ولا في داك الشيء ديال التعويم ديال الدرهم، وتا هو داخل في هذا الشيء. قالوها لكم في 2012 السيد رئيس الحكومه، قالوا لكم حيدوا النفقات ديال الدعم، قالوا لكم حيدوا المساهمه ديالكم وصلحوا الصندوق ديال المغربي للتقاعد، قالوا لكم رفعوا المجانيه على التعليم، ها انتم كتقلبوا منين تدوزوا ليها، قالوا لكم هلكوا الصحه العموميه، ها انتم هلكتوها، قالوا لكم صلحوا سوق الشغل، ها انتم درتوا التعاقد، قالوا لكم صلحوا سوق العمله، ها انتم كديروا التعويم. السيد رئيس الحكومه تجي حتى لهنا وتقول لنا هذه دازت 15 يوم ما وقع والو. ايوا علاش درتيه؟ درتيه باش ما يوقع والو؟ راه درتيه باش توقع شي حاجه. هاد الحاجه ما بغيتيهاش تقولها لا لينا ولا للمغاربه. اذا فتواضعوا السيد رئيس الحكومه. هذه هي الحقيقه ديال الاشياء، هذه هي الحقيقه ديال الاشياء. انتم كتطبقوا الاملاءات، اكيد ماشي بالحرف. تا هما كما قلنا البارح في واحد الاجتماع هنا في البرلمان، راه تا هما فيهم شويه الصواب. راه ما يقولكش دير هادي وهادي وهادي. هذيك الماده الرابعه السيد رئيس الحكومه باش يعرفوها المغاربه، واحد الماده رابعه في القانون ديال صندوق النقد الدولي اللي المغرب عضو في هذا الصندوق، كتجي كل عام كتجي كتشاور معكم وكتجلس معكم وكتفاوض معكم. واخر مفاوضه داروا معكم 15 ديسمبر فاش صدروا التقرير قالوا لكم عوموا الدرهم، وقالوا لكم تبارك الله عليكم الله يجازيكم والله يرضي عليكم ورضاو عليكم. قالوا لكم الله يرضيو عليكم استمروا في هذا الشيء اللي كديروا، يعني في التدابير التقشفيه باش تهلكوا الفقراء في البلاد، وعطاو لكم شهاده حسن السلوك معهم. علاش هذا الشيء؟ في 2012 نذكركم السيد رئيس الحكومه فالذكرى تنفع المؤمنين، وصل سعر البترول اكثر من 120 دولار البرميل. العجز في الميزانيه شحال وصل؟ زاد 7. العجز في الميزان التجاري، العجز جميع العجوزات تعمقات. خصكم تخلصوا، ديروا الفرق، تخلصوا ذاك الفرق في العجوزات. قلتيها كتلتجئوا للاستدانه الاقتراض والنقص بالميزانيه الاستثمار. في 2013 درتوهم بجوج بعدا، مشيتوا تسلفتوا وحيدتوا الميزانيه الاستثمار باش تغطيوا تلك العجوزات اللي كانت خطيره جدا، اللي كانت لا قدر الله كنت غتوصل لسمو السكته القلبيه. كونوا يعني متواضعين واعترفوا للمغاربه لهذا الشيء. راه ماشي عيب، ولكن هذاك الشيء اللي شاط اللي قالت الاستاذه، راه ما ديتوش الاستثمار في الحمايه الاجتماعيه او في الدعم الاجتماعي للمواطنين، غطيتوا به فقط العجوزات. علاش؟ باش عاوتاني هذاك الصندوق يرضى عليكم باش تبقاو تسلفوا. بقيتوا كتسلفوا غرقتوا البلاد. الان حنا واصلين 65، نقول الحقيقه 65 ولا 66% ديال الدين العمومي ديال الخزينه، اما العمومي كامل راه حنا في 83%، يعني راه حنا في الخط الاحمر. انا ماشي كنقول هذا الشيء السيد رئيس الحكومه باش تجي تقول لي هو المستثمرين يسمعوا لك هذا الشيء وما يجيوش. لا، خاص الحقائق، وهذه هي الشفافيه. الحقائق كما هي تقال. اللي بغيت نقول السيد رئيس الحكومه، علاش كنقول ارتجال؟ هذه سجلتها باش نقراها، باقي لي شويه الوقت. الارتجال هو انكم تقرون او تتخذوا قرارات لانجاز تدابير واصلاحات مواكبه ما كديروهاش، وسميتيها حنا تالفين ما لقيناش الطريق. الاستهداف كان في 2013 باش تقرر وما دارش الى اليوم باقي ما دارش. باش حيدتو نسولك وجاوب السيد رئيس الحكومه ولا جات على خاطرك، رفعتوا الدعم على الليسانس وعلى المازوت، وكنتوا قلتوا غتدعموا الفلاحين اللي كانوا كيستعملوا هذه المواد، دعموهم. والتزمتوا باش تجهزوا 5000 ضيعه بالطاقه الشمسيه المتجدده باش تخفوا العيب على دوك الفلاحين. واش درتوا هاد 5000 ولا ما درتوهاش؟
لا أعتقد، ولكن مزيان نجاوب رغم أنه 5000 أقل بكثير من الضيعات اللي مفروض أن خصنا ندعموها، لأنه حرمناها من واحد الدعم. كنتوا التزمتوا ديروا واحد المركب مينائي للغاز الطبيعي، فين وصلتوا فيه؟ هاد الميناء ديال الغاز باش نديروا المخزون ديال الغاز، باش يعني نكونوا مستعدين لأي يعني شي حاجه صادمه من برا، غيكون كيهز المخزون ديالو، الطاقه الاستيعابيه ديالو 17.5 مليار متر مكعب. كنتوا غتشجعوا القطاع الخاص باش يستثمر في الطاقات المتجدده، فين وصلتوا السيد رئيس الحكومه؟ رغم ان الجواب اللي عندي ما درتوهاش، باقي يعني هاد القطاع حكر على العمومي وفقط. كنتوا درتوا غتدعموا المخزون الاستراتيجي للمواد النفطيه باش توصلوا تفوقوا 3 شهور. كنعتقد دابا حنا واصلين شحال 56 يوم، ياك السيد الوزير؟ ابوبري 56 يوم، ما غلطش. هذا الشيء كله اللي كنقول لك التزمتوا به هذه 5 سنين وما درتوش. عرفتوا علاش؟ لانه حكومه كمونيه بزاف، ما كديروش، كدوزوا القرار التقشفي عباد الله ساكتين، لانه حنا مغاربه دراوش كتقولوا صافي دوزناها وكتنساو. والمغربي صابر على التقشف، صابر على الزلط، صابر على الازمه، حتى كتنوض في شي بلاصه عاد كتحكوا. داكشي علاش كنقول كمونيين. اذا فشنو كتسناو؟ للشروع في انجاز هذه التدابير اللي انتم خديتوها على عاتقكم وما التزمتوش بها. تواضعوا شيئا ما السيد رئيس الحكومه. غنقول لك الحل ديال هذا الشيء اللي كنقترحوه بكل صدق، مغربي يخاطب مغربي، فتحوا حوار، لانه هذا الاصلاح ولا ما كانش اصلاح شمولي ترابطي ما بين كل شيء، هذا الشيء اللي ذكرنا عليه، اللي قال لكم صندوق النقد اللي خصكم ديروا فيه اجراءات تقشف، شاركوا المغاربه وتكون تعبئه مجتمعيه باش كل شيء انخرط، حتى اللي كان شي فئه غتضحي وهي عارفه علاش كتضحي. كونوا متاكدين السيد رئيس الحكومه ولا فتحتوا حوار مع القوى الحيه في هذه القضايا كلها، حتى واحد ما غيقول لا، لانه غيكون هناك تضحيات بشكل تضامني. كل الفئات والمكونات ديال المجتمع غتضامن مع بعضها البعض. فالسجل اللي سميتوه هو سجلتوه هنايا، السجل الاجتماعي الموجه، انا خوفي الموحد. شنو قلت؟ حيت كتبتها انا ما كنشوفش مزيان عندي النظر. على كل حال الموحد، شكون اللي غيوحد؟ واش غيوحد 35 مغربي 35 مغربي ولا الفئات الهشه؟ ولا يعني وضح لنا هذه القضيه، هذه فيها الكثير من الغموض. الاجراء الثاني اللي قلته هو الحمايه الاجتماعيه. اسمح لي السيد رئيس الحكومه المحترم، درتوا فيه الانشاء، من غير قلتوا راه تعطى لكم مليار درهم باش يعني تطوروا هذا نظام الحمايه الاجتماعيه، ولكن درتوا فيه انشاء. حنا اليوم كنا كنتسناو انشاء، يعني كلام ماشي اجراءات وتدابير مدققه محسومه. رقم 1 شنو غندير، رقم 2 شنو غندير، 3 4 5 كتهضر على الحمايه الاجتماعيه ونلاقيو جميع الصناديق ديال الاحتياط الاجتماعي. هذا الشيء عرفتي شحال وحنا كنقولوا هذا الكلام السيد رئيس الحكومه، ما قلتيش انت، تقال قبل هذا الشيء. دابا اليوم ما كناش محتاجين تجي تقول لنا راه غندير، تجي تقول لنا يا ودي راه حنا كحكومه بدينا في الاجراءات، ها فين وصلنا في الاجراءات. فاذا لابد من الحوار، لابد من الاسراع ببعض الاجراءات اللي كتبان هضرتي عليها السيد رئيس الحكومه. هادشي ديال النظام، الانظمه المعلوماتيه اللي غتعمم، او الرقمنه ديال كل شيء، باش تسهل العمليه ديك الساعه ديال اتخاذ اي اجراء او تدبير اللي يقدر يعوض صندوق المقصه او نظام المقصه. لابد من انه يتعوض.
ثانيا، دير واحد الحاجه السيد رئيس الحكومه، ما جبتوش معايا، هو تما عندي واحد الكتاب انا ادعوك للعوده اليه، اللي هو تقرير ديال المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي صدر يناير 2012، تقرير في موضوع من اجل ميثاق اجتماعي في المغرب. هذه مؤسسه دستوريه دارت مجهود جبار، وثيقوا بي السيد رئيس الحكومه، فيه دي بيست، فيه مسالك مهمه جدا. انا اكيد يعني راكم قريتوه، ولكن غير فقط ادعوك للعوده اليه وكافه اعضاء الحكومه، لانه يدعو الى ميثاق اجتماعي تضامني ما بين كل مكونات الشعب. وما غنحتاجوش الحكومه ديك الساعه تعطي الصدقه لشي واحد، او انها تربي بعض الفئات الاجتماعيه على الطلب. شكرا. بل سنعتمد على الجهد والعمل والإنتاج باش كل المغاربة يكونوا فخورين بنفسهم وفخورين بوطنهم. شكرا جزيلا على حسن استماعكم. شكرا سيد